حضرتك يمكن تابعت هذا الحوار بيني وبين الطفل نور اللي تعرض لاعتداء من قبل أحد كوادر بلدية أمانة بغداد، وتم تكسير عربانته الخشبية. وبالنص اللي ذكره الطفل قبل قليل قال لي إلا نحرق قلبك وكاسرين عربانته. طيب، طفل عمره 14 سنة بهذه الظروف، بهذه الوضعية، يعيل عائلة كاملة من 4 أفراد وأمه، يعني يصيرون 6 نفرات، بالإضافة للأجار، بالإضافة لأنه مريض ويعاني من مشكلة بالقدم، يعني رجله مكسورة ويحتاج عملية، يعني يصير يعني يتعاملون وياه بهالطريقة. احنا بصراحة هذا الموضوع ظهر عندنا بالرصد، وحال انه استلامه بالرصد تم ارسال للسيد امين بغداد، السيد امين بغداد مباشرة اوعز بفتح تحقيق بالموضوع هذا، وايضا تعويض الشاعر على بغداد ثانية ومكافاه من السيد الامين، وان شاء الله اذا هذا حالته تستدعي انه اجراء له عملية.